إذا مرحبا بكم إخواني أخواتي الفلاحة في هذا اللقاء المباشر عبر أثير إذاعة مدينة FM من هذا اللقاء مع خبراء المثمر. وفعلا اليوم من خلال التزام مجموعة OCP بتطوير القطاع الفلاحي والرغبة ديالها في تحقيق تحول حقيقي في هذا المجال، صمت مجموعة المكتب الشريف للفوسفات آلية متنقلة ومتعددة الخدمات لمواكبة وخدمة الفلاحين عن قرب، مبرزة أن هذه المبادرة المرنة والمتكاملة اللي كتحمل اسم المثمر كتعكس عرض المجموعة اللي كيستند على تقديم خدمات الإرشاد الفلاحي، واللي كتركز بالأساس على البحث العلمي والابتكار الفلاحي، كيف ما كتوفر هذه المبادرة إطار للتعاون والتبادل ما بين مختلف الفاعلين في القطاع الفلاحي، وأخص بالذكر هنا القطاع الخاص، السلطات المحلية، البحث العلمي، التكوين، التنمية الفلاحية وغيرها. فلهذا آلية المثمر أعطت ضمن سلاسل الإنتاج أهمية كبيرة للأشجار المثمرة، واليوم حنا بصدد إن شاء الله نناقشوا موضوع ديال سلسلة الأشجار المثمرة الزيتون. أكيد بأنه من الأهداف ديال آلية المثمر كتهدف الخدمة من الدرجة الأولى للفلاحين من خلال تزويدهم بنظام لاتخاذ القرارات اللي كتكون سليمة وبطبيعة الحال صحيحة، واللي كتقوم على بدائل تقنية وتنظيمية ملائمة باش كنحصلوا على واحد الإنتاج إن شاء الله مستدام ويكون مقبول اجتماعي. هذا الشيء كله بطبيعة الحال تحت واحد الإشراف ديال مجموعة من الخبراء والمهندسين الزراعيين واللي تابعين بطبيعة الحال مجموعة المكتب الشريف للفوسفات. إذا برنامجنا اليوم اللي كنناقشوه اليوم، مرحبا بكم ضيوفي الكرام، حول هاد النتائج اللي حققته هذه الآلية ديال المثمر اللي دائما هي كتسمى آلية متنقلة، واللي فعلا قدمت باقة من الخدمات على مفاهيم ونماذج تكنولوجية متقدمة مثل الذكاء الاصطناعي، وربما سيكاوي احنا غنتكلموا على هذا الجانب العلمي، ورقمنة كذلك الرقمنة اللي ولات متاحة في خدمة الفلاح اللي هو بطبيعة الحال كيستافد من الزيارات المتنقلة ديال آلية المثمر. إذا لمناقشة هذا الموضوع كيحضر معايا السي صبري حميد رئيس الجمعية المغربية لمنتجي الزيتون والاقتصاد والماء، كذلك كيحضر معنا السي عمر الجنياني مهندس زراعي وكذلك مسؤول عن برنامج المثمر بقلعة السراغنة، كيحضر معنا كذلك السي احمد شامي مهندس مسؤول عن وحدة تصنيع السماد الممزوج، وكذلك السي مهدي بوزرود المنسق الجهوي لبرنامج المثمر، واخيرا الدكتور السيكاوي حسن اللي هو مهندس باحث بالمعهد الوطني للبحث الزراعي وكذلك خبير علمي لبرنامج المثمر. مرحبا بكم وكنشكركم ونقدر لكم عناء السفر ديالكم من قلعة السراغنة لمدينة مكناس، وكذلك السيكاوي من مدينة مراكش إلى هنا، فمرحبا بالجميع. إذا أنقل لكم أعزائي المستمعين تحية فريق العمل في إخراج هذه الحلقة علي الغزالي، وفي الصورة والويب حمزة خصال وعمر بيزي، وفي الإعداد رجاء السهاب، وكذلك هذا ميلود الخضر يحييكم، وغنتابعوا معكم هذا البرنامج إلى حدود إن شاء الله 5:30، وكذلك أحيي لكم أنقل لكم تحية مستقبل المكالمات سي فيصل النصيري. إذا سي مهدي، اليوم هناك واحد التحول كبير جدا في المجال القروي والفلاحي، ولعل هذه القافله والآلية المثمر المتنقله هي بصمت بقوه التواجد ديال هذه الآلية هذه من خلال الإقبال والتهاتف والتكاثر والقبول ديال الفلاحه لزياره هذه آلية المثمر. فاليوم كنشوفوا التكوين هو متنقل، يعني هذه هي المقاربه الجديده اعتقد اللي اعتمدتها آلية المثمر، بحيث انه كتوفر حتى شروط ديال التكوين، شروط ديال اخذ العينات ديال التربه، وهذه ربما اعتقدها سابقه يعني في تحول هذا المشهد الفلاحي لنقل هذه المعرفه الفلاحيه عبر هذه الآلية. اذا بغينا نتعرفوا وكذلك نتقاسموا هذا البرنامج ديال المثمر مع باقي المستمعين اللي كيتبعونا من خلال برنامجنا اللي هو لقاء مع الخبراء عبر اثير اذاعه مدينه FM. تفضلوا سي مهدي. شكرا جزيلا سي ميلود الخضر على حسن الاستضافه، وكنبغي كذلك نشكر جميع افراد الطاقم التقني لمدينه FM اللي كيسهروا على بث ونشر هذه البرامج الفلاحيه
لانه كيف تتعرفوا السيميلود الان الفلاح والفلاحه المغربيه ولاو واعيين باهميه ديال المعلومه، وكون المعلومه والاستشاره هي الراس مال الحقيقي من اجل تطوير الفلاحه وتغيير بعض الممارسات الفلاحيه اللي بين قوسين نقدروا نقولوا تقليديه. ففي هذا الاطار التطبيقات الرقميه الفلاحيه اللي ولات في البلاد ديالنا، نذكر على سبيل المثال تطبيق أتمار اللي عطات الانطلاقه ديالو مجموعه OCP، بالاضافه الى الاعلام سواء السمعي او البصري، فهما قنوات اللي من خلالها ممكن نطرقوا ابواب جميع الفلاحه ونوصلوا لهم العلم والمعرفه فين ما كانوا وفي الوقت المناسب. قبل ما نبداو الموضوع على الحديث على الموضوع ديالنا، كنبغي نذكر غير نعطي واحد النبذه على برنامج المثمر. واخا حنا الحمد لله العمر ديال المثمر دابا تقريبا راه واحد السنه والنصف، والحمد لله الفلاحه في جميع اقاليم المغرب اللي فيها المهندسين الفلاحيين ديال المثمر كيعرفوا البرنامج واستفدوا منه، ولكن ما فيها باس نعاودوا نديروا واحد التذكير. اذا فبرنامج المثمر هو برنامج متكامل فيه باقه من الخدمات والحلول التكنولوجيه لمزيد من القرب من الفلاح والفاعلين في القطاع الفلاحي. والهدف الأسمى ديال البرنامج المثمر هو تمكين الفلاح من تبني الممارسات الفلاحية الجيدة والسليمة في مختلف الزراعات، وذلك من أجل فلاحة مثمرة ومستدامة. لبلوغ هذه الغاية البرنامج ديال المثمر كيتوفر على باقة من الخدمات اللي كيوفرها للفلاح. نذكر على سبيل المثال لا الحصر تحاليل التربه المجانيه اللي كتنجز الفلاحه اللي مأطرين من طرف المهندسين ديال فريق برنامج المثمر، سواء في مختبرات الثابته او المختبرات المتنقله ديال تحاليل التربه اللي كتجوب مجموعه ديال الاقاليم ديال المملكه. هناك كذلك المواكبه عن قرب للفلاح عن طريق الزيارات الميدانيه اليوميه والمستمره عند الفلاح. وهناك كذلك دورات تكوينيه اللي كيستافدوا منها الفلاحه في اهم الزراعات المتواجده بالاقليم ديالهم. وهناك كذلك المنصه التطبيقيه، لانه كيف ما باش تعرف الفلسفه منين جات هذه الفكره ديال المنصه التطبيقيه، الفلاح باش تنقل ليه المعلومه واحد التكنولوجيا جديده فكتعطيه ما هو نظري، ولكن الفلاح ضروري خصو يشوف باش يثق. نعم. اذا فإلى جانب الزيارات الميدانيه والتبادل ديال المعلومات مع الفلاحه بشكل يومي، وكذلك الدورات التكوينيه اللي كيتلقاو فيها الفلاحه الجانب النظري، فعندنا منصات تطبيقيه اللي كيتنزلوا في جميع الاقاليم. نعم. فمثلا الفلاحه اللي متبعين معهم كيتم اختيار واحد المجموعه ديال الفلاحه اللي كيعطيونا واحد القطعه ارضيه ديالهم، واللي حنايا كاوتور ديال البرنامج المثمر مهندسين وتقنيين كنقوموا حنايا اللي كنسهروا على المسار التقني ديال هذيك الفلاحه. فحنايا اللي كنقولوا للفلاح الممارسات الفلاحيه السليمه اللي كنخدموا معاه بها طيله السنه، باش في الاخر الفلاح عنده انه تكون عنده الامكانيه باش يقارن ما بين الانتاج والجوده اللي غادي تكون عنده الى تبع مسار تقني معقلا مع الطريقه الاعتياديه اللي كان خدام بها. نعم. كذلك هذه المنصات التطبيقيه كتستغل من اجل انجاز مدارس حقليه، لانه فاش كنكونوا خدامين في المنصات التطبيقيه تيكونوا مجموعه من لي زوبيراسيون اللي كيداروا. نعطيك على سبيل المثال في بدايه ديال الموسم الفلاحي بالنسبه للمنصات التطبيقيه ديال الحبوب القطني في العمليه ديال الزريع، في المنصات التطبيقيه كنا كنعيطوا على الفلاحه كيجيو عندنا العين المكان وكيشوفوا معنا كيفاش ممكن دير الريغلاج ديال السوموار ديال البطاره، الكميه ديال لونغري باش يعطيك الكميه اللي بغيتي ديال البذور، الغرق ديال الزريع. فهذه تجارب اللي كنقتسموها مع الفلاح في عين المكان، وممكن انه تيخدمها بيديه وكيعرفها مزيان. وبالتالي كتكون هذيك البقعه شاهد على النتائج
من أجل استئناس بهذه النتائج. وفعلا حسب تتبع برنامج إذاعة مدينة FM حول هذه الرحله اللي بداتها المثمره هذه في العمر ديالو كما قلتي سنه ونص تقريبا، الحمد لله الفلاحه بينوا على ايمانهم بهذه النتائج، وخصوصا في نواحي الخنيفره لما كانت شح الامطار، وبالتالي كانت نتائج جد مرضيه بالنسبه للانتاج فقط المعدل فيما يخص زراعه الحبوب. اعتقد بانه مثل هذه الخطه العمل كانت خطه صائبه. الفائده ديال الفلاحه ديالنا غادي نرجع عندك السي المهدي باش نتابع معك بقيه الحديث، نمشي عند الضيف ديالي السي سيكاوي. اذا مرحبا بك مره اخرى سي سيكاوي. اكيد بانه البرنامج ديال آلية المثمر في الصيغه ديالو المتنقله هو فكره يعني اللي استحسنها كل سكنه القرويه، وكيبقى حلقه جد مهمه اللي هي ديك نقل المعرفه العلميه الفلاحيه عبر هذه الاليه، وبطبيعه الحال من خلال كل هذه الاطور الشابه اللي كتشتغل ليلا ونهارا للتواصل مع هذه الفلاحه. فالموضوع ديال الحلقه ديالنا اليوم هو الاشجار المثمره ديال الزيتون. وحنا كنعرفوا سي سيكاوي انه البحث الزراعي في المغرب قام بمجهودات كبيره جدا فيما يخص اختيار الاصناف وابتكار الاصناف، وهذا وخصوصا حنا اليوم حنا انخرطنا بقوه في هذه المنظومه الجديده ديال التغيرات المناخيه وكذلك شح الامطار. ففي نظركم سي سيكاوي ما هو يعني نتكلموا شويه على التنوع الصنفي والتطور ديال الزراعه ديال الزيتون؟ بغينا نستافدوا منك كخبير في زراعه الزيتون ونتقاسموا معك مع الراي العام المغربي ما قبل يعني هذه منذ القدم الى ان وصل اليوم النتائج اللي حصل عليها البحث الزراعي خصوصا في الاصناف الجديده. شكرا سي ميلودي الخضر، وشكرا للطاقم التقني، شكرا للضيوف الكرام. فعلا سؤال جد مهم. ركيزة ديال أي زراعة هي الصنف، وكاينين الخبراء اللي كيتحدثوا في جميع الأنواع الزراعية أنه ربما النصف كيجي من الرصيد الوراثي والنصف كيجي من التقنيات. يعني إلا ما عندناش واحد الصنف مزيان ما يمكنش تكون واحد النتيجة. بالنسبة للأصناف ديال الزيتون، يعني الموارد الوراثية ديال الزيتون على الصعيد العالمي، نخرط المغرب مع واحد العدد ديال الدول في حوض البحر الأبيض المتوسط في واحد البرنامج كان سميتو ريسجين. و في المغرب كانوا جوج المؤسسات اللي قاموا بهذا العمل. في الشمال المدرسة الوطنية الفلاحية لمكناس، وفي الجنوب المركز الجهوي للبحث الزراعي لمراكش. فهذا الانخراط بغينا فيه نحيدوا اللبس اشنو هو الصنف وشحال العدد ديال الاصناف اللي كاينه، وباش يتم الاحصاء ديالها من اجل استعمالها. ماشي غير غادي نقوموا بالتصنيف ويعني ونديروا لهم لا كاركتيريزاسيون ليدونتيفيكاسيون، ولكن من اجل الاستعمال ديالها. و هذا البحث هذا بدا بواحد المرحله اللي كانت معروفه في ذيك الوقت، هي انه التصنيف المورفولوجي. نعم. يعني نشوفوا عندنا واحد 32 خاصيه مورفولوجيه اللي خدمنا عليها في جميع الدول. يعني انخرطت فيه 17 دولة، ومازال مشتغلين الدول الاخرين اللي ماشي في البحر الابيض المتوسط، مثلا في امريكا وفي الشرق الاوسط. وتبين بانه كاين ما يفوق 1700 صنف. وباش نحيدوا اللبس ما كنسميوهاش صنف، يعني كنسميوهم مداخل، يعني ديزاكسيسيون، لان كاين تبين كيف
عند واحد العدد كبير ديال الاشجار المثمره الاخرى ولا الزراعات الاخرى، بانهم اللي كندخلوا في هذا الشيء المواضيع ديال الاصناف كيوقعوا شي مشاكل. ممكن يكون واحد الصنف هو واحد ويكون عنده تسميات مختلفة من مكان إلى مكان. مكان ينتقل من دولة لدولة كيبدلوا له السمية إلى حد أنه كاين أصناف صنف واحد كتلقى عنده 7 ديال السميات، وكان كيتحسب كأنه 7 د الأصناف وهو صنف واحد. والأخطر من هذا هو فاش كيكون تشابه ديال السميات لصنفين مختلفين. هما كنسميهم لي زومونومي، هما اومونيم ولكن مختلفين. يعني كتصحاب لنا مثلا بانه واحد الصوت واحد الصنف ديال ليتشين في اسبانيا هو نفسه في ايطاليا، وفي الاخر تبين بانه راه جوج اصناف جد مختلفه. باش يدار هذا الترتيب هذا، العمل اللي قمنا به حنا في 1997 في المغرب هو من 95 حتى ل 2000 برهن لنا بانه راه عندنا داكشي اللي كنسميو البلديه مع نضافروا الاسماء ديالنا، تبين بانه عندنا بالارتكاز على هذه الطريقه المورفولوجيه 44 مدخل، 44 اكسيسيون. وكيف قلت لكم في الصعيد العالمي كانت 1700 ولات 1200 فاش تمت التنقية علمية. يعني فاش تم واحد التعميق في هذا التعميق في الوسائل، حيث ولا وسائل جديدة باش ممكننا نشوفوا هذه الأصناف واش كاينة مختلفة ولا لا. نعم. وفي هذا 1200 تم الحمد لله اختيار المغرب يكون من بين الدول اللي يكون فيها مجمعات وراثية للزيتون، مجمعات عالمية. تختاروا 3 ماشي اللي فقط باش يداروا، ولكن بطريقة علمية. في أقصى ممثلا لشمال البحر الأبيض المتوسط كاين مجمع قرطبة، ممثلا لنقطة ربما كنقربوا لأقصى الجنوب ديال زراعة الزيتون هو مراكش، وبالضبط منطقة تساوت محطة تساوت بإقليم قلعة السرانة، وأكثر لناحية الشرق في إزمير بتركيا. نعم. والآن وصلنا 600 صنف على هاد 1200. يعني بدينا في 2003 ومازالين مستمرين وبتعاون دولي تحت الغطاء ديال المجلس الدولي للزيتون، اللي كتعتبر المغرب من الدول المؤسسة ديالو. اشنو هو الصنف؟ لا بد نعرفوا اشنو هو الصنف. نعم. كنتذكروا على اصناف لان كاين لبس في هذا الموضوع حتى ما بين الخبراء، وكاينين اختلافات على الصعيد الدولي. الصنف عنده واحدة هي مجموع نباتات من نوع اسبس واحد اللي كيختلفوا في خاصية وحدة او لا عدة خاصيات اللي كتجعلنا نسميوه صنف. نعم. ممكن ننتقلوا من السلالة فاش كتكون قريبة في وسط الصنف وكيطلع للمركز ديال الصنف. ممكن يكون اختلاف غير في واحد الحاجة اللي ما كتبانش لنا مهمة، مثلا تاريخ
تاريخ النضج، ممكن يكون في خاصيه اللي ما كتبان لناش كاع، واللي يمكن تبان من بعد. لان المثال اللي وقع لنا هذه السنه الاخيره، السنوات الاخيره ديال بعض الامراض، كيف كنعرفوا المرض القديم ديال البيوض كان المخرج الوحيد اللي كان عن طريق الموارد الوراثيه. مثلا الصنف ديال النجده اللي تم ايجاد ديالو من طرف المعهد الوطني للبحث الزراعي، هو واصناف اخرى اللي هما منقذه للواحات في المغرب. اما في القريب مؤخرا في عرفتوا المشكل اللي وقع في الصبار، اللي انضاطر بواحد السرعه لا تتصور. مره اخرى المعهد الوطني للبحث الزراعي والخبراء ديالو وجدوا اصناف مقاومه لهذه الحشرات، مقاومه الحمد لله لهذه الحشره هذه. وعما قريب كنتمناو تكون نتائج ان شاء الله باش وربما لجميع الاصناف فاش كنجمعوها في واحد المجمع ما كتعرفش الافات. حنايا كنتحدثوا على الافات ديال الزيتون. نعم. كيف كزيليلا، كيف الى اخره. يعني اكتفي بهذا القدر. وانا نعم، شكرا اسئله اخرى ان شاء الله. سيكاوي على هذا التعريف في الحقيقه جد مهم. فلهذا الحمد لله يعني آلية المثمر أحسن الاختيار مما يعطوا السيكاوي من أجل مرافقتهم في سلسلة الزيتون في الجانب العلمي والتأطير العلمي، باش إن شاء الله تعالى يكون دائما هذا التاريخ ديال هذا الزيتون يكون منقول عبر هذه الآليات الفلاحة ديالنا، باش نعرفوا حتى القيمة التاريخية ديال هذه الأشجار والقيمة الاجتماعية والاقتصادية كذلك اللي كتلعبوا كذلك الدور ديال الشجرة ديال الزيتون. إذا غادي نمشيو كذلك نرحبوا بالضيف ديالنا سي صبري، واللي هو تبارك الله من الشباب اللي هما انخرطوا في الجمعيات المهنية فلاحية، واللي تبارك الله بينوا بالإرادة ديالهم وبالانخراط ديالهم في هذه آلية المثمر بالنتائج اللي حققتها من خلال استقطاب عدد كبير ديال الفلاحة، وهذا ليس بالهين. فبغينا نتكلموا شوية معك على التجربة ديالكم فيما يخص وعلاقتكم بآلية المثمر. شكرا سي ميلود، وشكرا لإذاعة مدينة اف ام اللي نورت الفلاح المغربي يعني في القرى والفلاح الصغير والمتوسط، والجمعية المغربية لمنتجي الزيتون والاقتصاد في الماء. هذه الجمعية اللي تأسست في إقليم قلعة سراغنة، واللي كتأطر أكثر من 17,000 فلاح في إقليم قلعة سراغنة وفي باقي الأقاليم المجاورة. والعلاقة ديالنا مع برنامج المثمر لخدمات القرب اللي كان منقذ لهذه الجمعية بهذه العبارة، لأن البرنامج المثمر لخدمات القرب دخل بقوه لاقليم قلعه سراغنه بالحنكه ديال المهندسين ديالو وبالصبر ديالهم وبالمثابره ديالهم اللي كانوا يعني كيواكبوا الفلاح الصغير والمتوسط في الدورات التكوينيه في المنصات التجريبيه، وسيرتو المنصات التجريبيه، لان المنصات التجريبيه اللي عطاو واحد النتائج مبهره في اقليم قلعه سراغنه بالحنكه ديال المهندسين ديال البرنامج المثمر، اللي هذه المنصه التطبيقيه اللي كانوا كيجربوا عند الفلاحه الصغار والمتوسطين، وهاد الفلاحه اللي كانوا كيجربوا عندهم منصه تطبيقيه وكيستافدوا معهم جيرانهم والفلاحه اخرين. يعني كل منصه تطبيقيه تقريبا كتستافد منها واحد 50 ولا 60 فلاح اللي كيشوفوا يعني المسار التقني طرق الانتاج وهذا البرنامج المثمر لخدمات القرب ما بين الميزات اللي عطى الاقليم قلعه سراغنه، سيرتو على شجره الزيتون، هذه الشجره المباركه اللي ما بين الدورات التكوينيه اللي كيديروا الاقليم قلعه سراغنه في باقي الاقاليم الاخرى. يعني نفس البرنامج اللي كاين في اقليم قلعه سراغنه كاين في باقي الاقاليم الاخرى. يعني كيمشيو مثلا
الحاجه الجديده اللي شناها واللي ما كانتش وكنا محتاجينها. انا كنهضر بصفه عامه يعني باسم الفلاح في اقليم قلعه سراغنه، لانه كيواكب الفلاح من يعني لا طاي الزيتون، الدوره التكوينيه في الطاي ديال الزيتون، كيفاش تزبار، كيفاش التقليم ديال اشجار الزيتون، ومن التقليم مباشره كيتجه كيف انظمه الري، كيفاش تقتصد في الماء، كيفاش تسقي مقاد، كيف الفتره اللي خاص الماء، من بعد الفتره ديال الري كيدوز مباشره للتسميد، كيشوف كيفاش تسمى التسميد المعقلان باش ترفع من المردوديه، لان المشكل ديال الفلاح المغربي بصفه عامه هو المردوديه. وهذا البرنامج اللي مشى لنا المردوديه مباشره باش الفلاح يستافد شويه من حيث، لان من العيب والعار، لان اقليم قلعه سراغنه الفلاح باقي كيلعب في 2 طن 3 طن في الهكتار، يعني نورمالمون خاصنا نوصلوا لكثر، نوصلوا مثلا ل 10 طن 8 طن على الاقل، بعدا الفلاح يستفد ماديا باش يكون هو ديما بخير على خير. من بعد التسميد المعقلان مباشره كيدوزوا الامراض بحال ذبابه الزيتون اللي دارت واحد الحاله في 2018 اللي طيحت المردوديه لا كاليتي ديال الزيت والزيتون في اقليم قلعه سراغنه. ومن بعد يعني الادويه مباشره كيدوزوا الجني والطرق الجني السليم ديال الزيتون. هذا يعني السلاسل الزيتون من ايطاب بار ايطاب، من المرحله ديال التقليم حتى المرحله ديال الجني. لان سي صبري، بمعنى انه الفلاحه ديالكم وخصوصا المخاطرين ديال هذه الجمعيه استافدوا من هذه النصائح وهذا الارشاد اللي كيقدموا الخبراء. ففي نظركم تكلمتي على الخصاص اللي كاين، لان البوتنسيال اللي كاين هو مازال نقدروا ان شاء الله نجبدوا اكثر واكثر، من نوصلوا لواحد مثلا كما قلتي 8 طن ولا 10 طن الى اخره. فهذا الخصاص اللي ممكن رفع ديالو بهذه النصائح ديال خبراء المثمر، خصوصا اختيارهم الصنف ديال الزيتون بالنسبه لقلعه السراغنه، فانتم واش قدرتوا تلعبوا كذلك دور لتقاسم يعني هذيك المعلومات اللي كتاخذوا من عند هاد الخبراء دو سي بي وتوزعوهم حتى نتوما على الفلاحه ديالكم؟ فوالا تبارك الله انتم كثر 17 قلتي. فوالا حنا هاد 17000 فلاح كيفاش كنوصلوا ليها. يعني حنا عندنا كل جماعه في اقليم قلعه سراغنه عندنا ممثل ديال الجمعيه المغربيه لمنتج الزيتون والاقتصاد في الماء. هاد الممثلين ديال الجمعيه وسيرتو لي يعني المعلومه فين كنتواصلوها عبر الصفحه ديال الفيسبوك ديال الجمعيه المغربيه لمنتج الزيتون والاقتصاد في الماء. يعني كاع الدوره التكوينيه اللي كنديروا لها اللايف المباشر باش وهذا الطلب راه ماشي طلب ديالي انا ولا الطلب ديال الفلاح. الفلاح قال لك هذه المعلومه خصنا نتواصلوها، لان الفلاح في اقليم قلعه سراغنه ما بقاش داك الفلاح العادي، يعني غادي حتى هو كيتطور، يعني ولا عنده فيسبوك ولا كيدخل بحال مكتب الشريف فوسفات هذا لابليكاسيون ديال الاتمار. يعني الفلاح ولا كيدير لي زاناليز دو سول وكيدخل النتائج في التطبيق ديال الاتمار، كيقول لك هاد التركيبه اللي بغيت وهذا الشيء كامل الثمره ديالو هو هذيك الاله الذكيه لانتاج الاسمده لاول تجربه في جهه مراكش اسفي، السمارت بلندر. هذه كانت ما بين يعني السلاسل اللي بقينا، يعني شافوا اقليم قلعه سراغنه يعني مهتم سيرتو حنا الجمعيه ديالنا التحدي اللي عندنا المستقبلي والتحدي هو الاقتصاد في الماء. راك شفتوا دابا ايام الاقتصاد في الماء والرفع من الانتاج. الرفع من الانتاج ديال شجره الزيتون، لان الا رفعنا الانتاج ديال شجره الزيتون غادي الامور تتحسن بزاف. ولا هضرنا على شجره الزيتون كنهضروا على اقليم قلعه سراغنه، لانه هو الاول على الصعيد الوطني من ناحيه الانتاج ديال الزيتون. وقادرين بامكاننا حنا التحدي المستقبلي هو نوصلوا 1,000,000 طن ديال الزيتون في اقليم قلعه سراغنه بوحده، وقادرين نوصلوا اكثر من 1,000,000 طن، لان الاشجار اللي مازالت ما كتنتجش اكثر من الاشجار اللي كتنتج. وهذا التحدي ديال المهندسين ديال البرنامج المثمر والجمعيه المغربيه لمنتج الزيتون واقتصاد الماء، ان شاء الله التحدي غادي يتحقق باذن الله. صحيح، بالاراده ديال الفلاحه وكذلك بالمثابره والمتابعه ديال الخبراء ديال مجموعه او سي بي، اكيد ان شاء الله غادي نحققوا نتائج جد مهمه. وهذا الشيء كله الهدف واحد هو تحسين دخل الفلاحه اولا، وكذلك الحفاظ على فلاحه مستدامه اللي يمكن لها تعطينا واحد الصيروره الانتاج ان شاء الله. اذا فاصل وسنواصل معكم بقيه البرنامج اعزائي المستمعين، فابقوا معنا.